السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير انتوا وكل اللي بتحبوهم. النهارده هي اخر حصة معانا في الباب التاني. باب شويتين 3-4 كان متعب، ما كانش طويل لكنه كان متعب، في كلام نظري كتير قوي، محتاج مذاكرة كتير قوي. محتاج من حضرتك ان شاء الله بعد الحصة دي انك تكون مذاكر كويس قوي الباب، لان ممكن في اي لحظة خلال الاسبوع اللي جاي اقول لكم ان احنا عندنا امتحان على الباب ده. بفكر قبل ما ندخل الباب الجديد، الباب الجديد بتاع التربة باب مهم، مش زي يعني مش في نظري كتير قوي زي الباب ده، لا في كلام، لا كلام حلو ويتفهم وبتاع. بفكر ان شاء الله في قبل ما ندخل الباب الجديد ان احنا نعمل حصه مراجعه على الباب ده والباب اللي فات. لو عايزين ممكن تكتبوا لنا في الكومنتات ان شاء الله، وهنشوف الكلام ده وهننفذه بانهي آلية. يعني اهم حاجه انك تكون متابع معانا اول باول، لان الحصه اللي جايه، الفتره اللي جايه احنا هننزل حصص كتير ورا بعضها، لان انا عارف الفتره اللي فاتت احنا كنا مقصرين مع حضراتكم، فهننزل حصص كتير ورا بعضها. ولما هننزل حصص كتير ورا بعضها يوتيوب مش هيجيب لك كل الحصص، فيعني تابع معانا اول باول، لان الفتره اللي جايه تنزل حصص كتير والفتره الجايه محتاجه مجهود كبير. نبدا. حاسس ان انا حران، هنقلع الجاكيت ده ونبدا. يلا بينا، يلا بينا. طيب قبل ما نبدا عايزين بس نفتكر بسرعه كده حاجه كنا اتكلمنا عنها المره اللي فاتت. المره اللي فاتت في وسط الكلام احنا كنا بنتكلم عن حاجه اسمها الاحتباس الحراري، وعرفنا المرة اللي فاتت ان الاحتباس الحراري ده وببساطة شديدة معناه كالآتي: الأرض بينزل عليها أشعة من أشعة الشمس لأنها جسم سخن بيشع أشعة اسمها الأشعة الكهرومغناطيسية أو الأشعة الكهرومغناطيسية. اتكلمنا عن الكلام ده في الباب الأولاني. فالشمس يا أستاذ بينزل منها أشعة على الأرض. وبعدين بسبب ان الأرض في غلافها الجوي هنا كده، في الغلاف الجوي في بعض الغازات اللي اسمها الغازات، ايوه اقول الغازات الدفيئة، ايوه اللي زي مين؟ اللي زي اتنين اتكلمت عنهم المرة اللي فاتت، حد اسمه CH4 اللي هو غاز الميثان، وحد اسمه CO2 اللي هو ثاني اكسيد الكربون. ايه بقى اللي بيحصل بسبب الغازات الدفيئة؟ قال لك أشعة الشمس بتنزل على الأرض، وبعد كده لما بتيجي الأشعة دي تنعكس وتخرج من الكوكب. أيوة يا معلم، ما هي الأشعة دي بتنزل بتمتص من سطح الأرض، سطح الأرض بيمتص هذه الأشعة وبعدين يعكسها. فلما تيجي هذه الأشعة تنعكس، الغازات الدفيئة ده بتمنع هروبها من الأرض وتخليها محبوسة داخل الغلاف الجوي، فده اللي بيخلي درجة حرارة الأرض كلها ترتفع. الغازات الدفيئة بتشتغل زي الصوبة الزجاجية. عارف يعني ايه صوبة زجاجية؟ الصوبة الزجاجية دي حاجة كده احنا بنحطها حوالين المزروعات علشان أشعة الشمس تدخل للمزروعات جوه، لكن أشعة الشمس ما تهربش بره هذه الصوبة. الغازات الدفيئة بتمنع هروب هذه الأشعة، بتمنع هروبها تاني من سطح الأرض. ليه؟ لأن الغازات الدفيئة ده لما بتيجي الأشعة ده تهرب اكتب تمتصها تاني. واسمع الحتة اللي جاية دي كويس قوي تاني يا صاحبي. أشعة الشمس بتضرب في الأرض، أشعة الشمس نازلة على الأرض اهي، وبعدين سطح الأرض بيمتص هذه الأشعة ثم بيعكسها. تيجي هذه الأشعة تنعكس، تلاقي حد بيحبسها اسمه الغازات الدفيئة اللي بتمتص هذه الأشعة وتمنع هروبها من سطح الأرض، أو بتمنع هروبها بره الغلاف الجوي. فلما هذه الأشعة ما بتهربش من الغلاف الجوي، بتفضل هذه الحرارة محبوسة في الغلاف الجوي، فالغلاف الجوي بيحدث فيه ما يسمى بالاحتباس الحراري. السؤال بقى الذكي: لما هي الغازات الدفيئة امتصت هذه الأشعة وهي بتحاول تهرب من الأرض، ليه ما امتصتش هذه الأشعة وهي بتحاول تخترق الغلاف الجوي؟ يعني ليه الأشعة نزلت بعد كده تم امتصاصها، بعد كده وهي بتنعكس تم بقى تم امتصاصها عن طريق الغازات الدفيئة؟ فاهم اقصد ايه؟ اقول السؤال تاني؟ انت مش فاهم السؤال اصلا؟ صحصح معايا، الله يهديك يا اسطى. أشعة الشمس بتضرب في الأرض، فالأرض بتمتص هذه الأشعة، بعد كده تيجي الأشعة دي تنعكس.
لما بتنعكس في حد بيلقطها هنا اسمه الغازات الدفيئة. انا سؤالي ايه؟ سؤالي اشمعنى الغازات الدفيئة سمحت لهذه الاشعة اصلا انها تعدي بعد كده ترد؟ ليه وهي نازلة ما تمش امتصاصها في هنا في الجزئية دي كده؟ اقول لك بقى ليه. وسمي الله بسم الله الرحمن الرحيم وركز معايا. السبب في ده ايه يا صاحبي؟ السبب في ده يا استاذ ان الاشعة اللي نازلة على الارض ده اهي، ايوه هذه الاشعة غالبا بتبقى قصيرة اكتب الموجة. اغلب الاشعة يا استاذ اللي نازلة على الارض ده بتبقى اشعة قصيرة الموجة، اشعة طولها الموجي صغير. لكن الاشعة اللي بترد من الارض ده اهي، الاشعة نزلت قصيرة صح؟ تم امتصاصها على سطح الارض، بعد كده انعكست. لما بتنعكس بتبقى اشعة طويلة الموجة. اوبا تاني، الاشعة اللي نازلة للارض دي بتبقى اشعة ايه؟ قصيرة الموجة، غالبا بتبقى قصيرة الموجة. لكنها لما بتنزل تضرب في الارض ويتم امتصاصها وتيجي ترد بتبقى اشعة طويلة الموجة. لانها طويلة الموجة وهي راجعة بيتم امتصاصها، لانها قصيرة الموجة وهي نازلة ما بيتمش امتصاصها. يالا ركز معايا تاني، سمي الله بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا يهديك يا رب، ربنا يهديك. تاني نجيب اللون الاحمر، بحب اللون الاحمر. ياض الشمس يا ولا ضربت بالاشعه بتاعتها في الارض يا ولا، فالارض امتصت جزء من هذه الاشعه يا ولا، بعد كده تم انعكاسها. وهي بتنعكس حد بيلقطها هنا اسمه الغازات الدفيئه، بيمنع هروبها، فبتعمل حاجه اسمها الاحتباس الحراري. قوم الراجل الطيب الغلبان اللي واقف قدامك ده، اللي ربنا يهديك، الراجل الغلبان اللي واقف قدامك ده اهو بيسالك سؤال، بيقول لك ليه الاشعه دي وهي نازله ما تمش امتصاصها، لكن لما ردت الغازات الدفاء لقطتها؟ ليه ما اتلقطتش وهي نازله اول مره؟ قام نفس الراجل الطيب قال لك ايه؟ قال لك لان الاشعه وهي نازله اول مره من الشمس بتبقى قصيره الموجه، لكن لما الارض بتمتصها بعد كده بتيجي تعكسها الاشعه بتبقى ايوه طويله الموجه. ليه الاشعه وهي نازله اول مره بتبقى قصيره الموجه بس الارض تمتصها وتردها طويله الموجه؟ دي قصه كبيره عليك شويه بس انا هفهمها لك لانك ذكي ان شاء الله، والله ان شاء الله تطلع ذكي، يعني في يوم من الايام هكتشف انك ذكي. ايه بقى السبب؟ السبب يا استاذ هو قانون اسمه قانون بلانك للإشعاع. الحوار صلى على النبي عليه الصلاة والسلام. ايه قانون بلانك الإشعاع ده؟ هو قانون المفروض عندك في ثالثه ثانوي، انا مش هاري فيه كتير، انا هديك الزتونة بتاعته، الملخص بتاعه ان كل ما كان الجسم ساخن، كل ما كان الجسم ساخن يا ولا، كل ما كانت درجة حرارته عالية، كل ما كان الجسم ساخن، كل ما شع أشعة قصيرة الموجة. ليه؟ ببساطة الجسم الساخن والجسم البارد يا أذكى اخواتك الاتنين هيشعوا ضوء. الجسم الساخن والجسم البارد الاتنين هيطلع منهم ضوء. بالله عليك مين في الاتنين الضوء اللي يخرج منه يبقى ضوء طاقته اعلى؟ مين يبقى طاقته اعلى ولا الجسم الساخن ولا الجسم البارد؟ ده هيشع ضوء وده هيشع ضوء. عندي حاجة ساخنة وعندي حاجة باردة، دي بتشع ضوء ودي بتشع ضوء. مين يا ولا اللي يشع ضوء طاقته اعلى؟ اللي طاقته اعلى هيبقى الضوء الناتج من جسم ساخن. اما الجسم البارد الضوء اللي هيخرج منه هتبقى ضوء طاقته اقل. لما اقول لك ان ده طاقته اعلى يبقى تردده عالي. قلنا الكلام ده في الباب الاول، والله ما انتوا فاكرين حاجه. مش انا وانا بوصف لك في الباب الاول اله ربنا يصلحها لك يا رب. نفسي اقول ربنا يهدك بس قلبي ما بيجيبنيش. يلا ده ضوء اهو يا ولا، وده ضوء اهو يا ولا، اهو
فاكر لما قلنا باين في الباب الاول ان مين في الاتنين دول طاقته اعلى؟ قلنا اللي بيفرهد نفسه طالع نازل طالع نازل طالع نازل ده اللي بيتفرهد كتير، اللي بيفرهد نفسه بيهد نفسه ده هو اللي طاقته اعلى. فسالتك بقى مين في الاتنين دول طول الموج كبير؟ قلت لي ده هو اللي طول الموج كبير. قلت لك مين اللي تردده كبير؟ قلت لي ده هو اللي تردده كبير. يبقى اللي عنده تردد عالي، اللي عنده تردد عالي هو اللي طاقته عاليه. واتفقنا اتفاق في الباب الاول قلنا اللي تردده عالي يبقى طول الموج صغير، انما اللي تردده واطي يبقى طول الموج كبير. والنعمه ما انت فاهم حاجه، لا ربنا يصلح حالك. تاني عندي جسم ساخن اهو وجسم بارد، جميل قوي. جسم ساخن وجسم بارد، الاتنين هيشعوا ضوء. مين في الاتنين يا ذكي، الساخن ولا البارد اللي هيشع ضوء طاقته عاليه؟ اكيد الساخن هو اللي هيشع ضوء طاقته عاليه. طاقته عاليه يعني تردده كبير ولا طول الموج كبير؟ طاقته عاليه يعني بيفرهد نفسه كتير، يعني تردده هو اللي عالي. يعني ده هو هيشع ضوء ماله يابا طاقته اكتب عاليه، تردده عالي. ده هيشع ضوء طاقته عاليه يعني تردده عالي، يعني طول الموج قصير. انما ده هو البارد، الطاقه اللي هتطلع منه، الضوء اللي هيطلع منه هيبقى ضوء، سمعني، هيبقى ضوء طاقته غششني يا ولا قليله، يعني تردده قليل. غششني يعني قول يا ولا، يعني طوله الموجي كبير. انتوا مش فاهمين حاجه وانا جضيت وزهقت، والله زهقت وحياة ربنا. هزهق اهو، ازهق؟ لا مش هزهق، وهقول تاني صلي بينا على النبي. انا ما جيتش هنا لسه، هرجع هنا تاني. تعالى اهو، عندي جسم ساخن يا اذكى اخواتك، وجسم تاني بارد يا اذكى اخواتك. واحد ساخن واحد بارد، الساخن والبارد هيطلعوا ضوء، قول معايا. بس الساخن هيطلع ضوء طاقته عاليه، لكن البارد هيطلع ضوء طاقته قليله. الساخن هيطلع ضوء طاقته عاليه، يعني تردده عالي، يعني طول الموج صغير. والله علمتك الكلام ده في الباب الاول، اله عدمك انا قلت الكلام ده في الباب الاول. يض اللي طاقته عاليه هو اللي بيفرهد نفسه كتير، يعني تردده عالي، واللي تردده عالي بيبقى طول الموج صغير. قلنا الكلام ده في الباب الاول. فاهو الجسم الساخن يطلع ضوء طاقته عاليه. يعني طاقته عاليه يعني تردده عالي، يعني ايه؟ يعني طول الموج صغير. طول الموج صغير، الاشعه بتاعته قصيره الموجه. طب الجسم البارد بيشع ضوء، الضوء ده ماله سمعني، طاقته قليله، الطاقه بتاعته قليله، صح؟ طاقه قليله يعني تردد قليل، يعني طول موجي كبير. ده هيطلع طول موجي كبير. الشمس والارض، مين في الاتنين يا ذكي، الشمس ولا الارض هي الساخن؟ مين ساخن ومين بارد بالنسبه لبعض؟ مين ساخن ومين بارد؟ الشمس درجه حرارتها بتوصل ساعات ل 5500 درجه مئويه، لكن الارض في المتوسط درجه حراره سطحها ممكن يوصل ل 15 درجه مئويه. الاتنين واحد فيهم ساخن واحد فيهم بارد. الساخن الضوء اللي هيجي من عنده، الضوء اللي هو هيشعه، الضوء اللي هيجي من الساخن أشعة قصيرة الموجة. اللي جاي من الشمس غالبا أشعة قصيرة الموجة. طب اللي الأرض بقى بترده، مش الأرض دي خدت الأشعة سخنت بقت درجة حرارتها 15، أيوه ترد بقى الأشعة، تيجي بقى الأرض تشع يخرج منها إشعاع. الإشعاع خارج من جسم بارد، فلأنه بارد بيبقى طول الموج كبير. فأنا اهو طول الموج اللي بيرد ده اهو بيبقى كبير، لكن اللي نازل من الشمس بيبقى طول موج صغير. علشان كده الغازات الدفيئة، لأن الطول الموج اللي بيرد ده هو كبير، فالغازات الدفيئة بتلقط هذه الأشعة وتمتصها وتحافظ عليها جوه الغلاف الجوي، فده اللي بيعمل ما يسمى بالاحتباس الحراري.
انا تعبت منكم والله، تعبت منهم يا فتحي والله العظيم، والله يا فتحي تعبت منهم. يا تبص لي ولا ركز معايا ولا يا السنه خلصت، السنه خلصت وانت لسه برضو انت فاكرني اعديها؟ طيب ماشي، صلي على النبي. هقول لك اهو صلي بينا على النبي بس. لا اله الا الله. هقول تاني والهي يا رب ما توعى تقعد في بيتكم نص ساعه سليم معافى كده لو قدمت الفيديو. لا يا رب ما توعى، خلينيش ادعي عليك تاني. يلا قولها بسرعه وانت قولها معايا، لو فهمتها قولها معايا، ما فهمتهاش هتتعاد لك تاني. خلي عندك دم وافهمها. طيب بنقول ايه بقى؟ بنقول يا سيدي ان سطح الارض ده اهو، اللي فوقه حاجه اسمها الغلاف الجوي ده اهو، في حاجه اسمها الشمس، واخد بالك؟ بتضرب بالاشعه بتاعته فيه، الاشعه بتاعتها بتضرب في الارض. فالاشعه اللي بتنزل من الشمس دي اشعه اغلبها قصيره الموجه. ليه هي اشعه قصيره الموجه؟ لان الشمس سخنه. كلام جميل ومحترم وحلو قوي. لانها اشعه قصيره الموجه يا معلم، فهي بتقدر تخترق الغلاف الجوي. وصلت الارض امتصت هذه الاشعه. فايه اللي حصل لها؟ فسخنت. يالا الشمس ضربت في الارض فالارض سخنت. الارض بقت درجه حرارتها 15 20 25 كده يعني. لكن الشمس درجه حرارتها 5000 6000 كده يعني. فالشمس لانها سخنه الاشعاع اللي بيخرج منها بيبقى قصير في الموجه. لكن الارض سخنت من اشعه الشمس فتيجي بقى تشع. هي الارض تشع بقى اهي الارض بقى لانها بارده، فالاشعه اللي بترد منها ده بتبقى اشعه غششني، بتبقى اشعه طويله الموجه. معلش ليه الاشعه دي طويله الموجه وليه الاشعه ده هي قصيره الموجه؟ ما انا قلت لك من شويه، قلت لك ده هي قصيره الموجه يا اسطى، ده هي الموجه بتاعتها قصيره يا اسطى، لان الضوء اللي جاي من هنا بتبقى طاقته عاليه. يعني ايه؟ يعني تردده عالي، فالتردد العالي يعني طول موجي صغير. طب الاشعه اللي بترد من الارض بتبقى اشعه طويله الموجه. ليه؟ لان طاقتها الطاقه بتاعتها قليله. ليه قليله؟ يد منعكسه، يد من جسم سطحه 15 درجه مئويه، حاجه عبيطه خالص. فلانه بارد فالطاقه اللي بتطلع منه بتبقى طاقه قليله، يعني تردد قليل. يعني ايه تردد قليل بقى؟ يعني اشعه طويله الموجه. الاشعه بتنزل عادي اهي، نزلت اللهم صل على النبي. لما تيجي ترد بقى بترد وهي وهي طويله الموجه. فلما ترد وهي طويله الموجه مين يلقطها؟ اللي يلقطها اهو بقى ويمنعها من انها تهرب من الغلاف الجوي. اللي يمنعها اهو حاجه اسمها الغازات الدفيئه، اللي زي مين؟ زي CH4، زي CO2 اللي اسمهم غاز الميثان وغاز ثاني اكسيد الكربون. يمنعوا هذه الاشعه من الهروب فيؤدوا الى حدوث ما يسمى بالاحتباس الحراري. ودي اول حاجه كنت عايز اتكلم معاك فيها النهارده. احنا كده فهمنا ليه بيحدث الاحتباس الحراري. اي كلام بعد كده كلام نظري، كلام عبيط جدا. خلاص عرفت الاحتباس الحراري بيحصل ليه. اجي بقى اقول لك ان الاحتباس الحراري ده بيخلي درجه حراره الارض تعلى، فبيدوب جليد القطبين يسيح. ايوه جليد القطبين لو ساح ده بيؤدي لايه؟ بيؤدي لان البحار والمحيطات في العالم كلها تعلى. قلنا الكلام ده الحصه اللي فاتت، ان البحار والمحيطات في العالم كلها تعلى، فاسكندريه تغرق، فبلطيم تغرق، فراس البر تغرق. ايوه مدن بالكامل هتبقى غرقانه تحت الميه لما جليد القطبين يسيح. كمان الكائنات اللي عايشه في القطبين لما القطبين يسيحوا ما عادش هيبقى ليها موطن تعيش فيه، فده هيؤدي الى انقراض هذه الكائنات. ده الاحتباس الحراري. حلو فهمه؟ ماشي هو ما طولك يا روح. خلصنا دي. النقطه رقم 2 انا خلاص خلصت دي.
هتكلم في نقطه كمان، بعد كده نروح نقول كل الكلام النظري بقى. الدرس هتقراه كده وتحس ان الكلام عبيط. الحته اللي جايه الصغيره خالص ده اسمها ايه؟ اسمها سرعه الافلات. تعال نتكلم عن سرعه الافلات بالتفصيل، بس صحصح معايا وفتح مخك. عايز توقف الفيديو وقف الفيديو شويه، روح اشرب بق ميه وتعال. ياض قوم ياض اسمع الكلام، قوم هات بق ميه وتعالى وروق كده مخك عشان تسمع الكلمتين الجايين دول على روقان كده. يلا هروح انا كمان اجيب ميه. تاني جزئيه عايز اتكلم عنها وعايز تصحصح معايا وانا بتكلم عنها، هي حاجه اسمها ببساطه شديده سرعه الافلات. ايه يا باشا موضوع سرعه الافلات ده؟ ويعني ايه اصلا سرعه افلات؟ لو بصيت على السبوره دلوقتي هتفهم. طيب لو احنا عندنا صاحبي صاروخ احنا حاطينه على سطح الارض اهو وعايزين نطلقه في الفضاء، وعايزينه يخرج بره الغلاف الجوي، يخرج بره مجال الجاذبيه الارضيه. لو عايزين صاروخ يخرج بره مجال الجاذبيه الارضيه، لازم الصاروخ ده يتحرك بسرعه ولا يتحرك ببطء؟ تفتكر لو اتحرك ببطء هيعرف يخرج؟ لا طبعا. يبقى هو محتاج يخرج بسرعه، سرعه كبيره، صح؟ سرعه معينه كده لو قدر انه يتخطاها هيهرب من جاذبيه الارض. يبقى لو في صاروخ عايزين نطلعه في الفضاء ويهرب من جاذبيه الارض، لازم يخرج بسرعه معينه او يعدي هذه السرعه. لو خرج بالسرعه دي او عدى السرعه دي يقدر يخرج من الغلاف الجوي الارض ويقدر يخرج بره مجال الجاذبيه الارضيه. حلو. اهي السرعه اللي هذا الصاروخ محتاجها علشان يهرب بره مجال الجاذبيه الارضيه احنا بنسميه سرعه الافلات. سرعه الافلات. سرعه الافلات اللي احنا بنديها رمز VE. سرعه الافلات دي هي السرعه اللازمه لاي جسم للصاروخ، اللازمه لاي جسم عشان يقدر يهرب من مجال جاذبيه الكوكب. جميل قوي. سرعه الافلات دي هل عند الكواكب كلها زي بعض؟ يعني هل لو انا واقف على سطح المشتري مثلا وعايز اهرب من الجاذبيه بتاعته زي ما انا واقف على سطح الارض وعايز اهرب من الجاذبيه بتاعته، زي ما انا واقف عند عطارد وعايز اهرب من الجاذبيه بتاعته؟ لا، بتختلف من كوكب للتاني. ليها قانون مش عندك في المنهج بس اعرفه غصب عنك، اسمه VE equal جذر كده 2GM over R على R. ايه بقى الكلام ده ايه ده بتقول ايه؟ بقول لك ان السرعه بتاعت افلات اي جسم من جاذبيه اي كوكب بتساوي ايه؟ بتساوي 2 في مين؟ في جي. مين جي ده؟ عجله الجاذبيه اللي طبعا حضرتك عارف انها بتختلف من كوكب للتاني. في ام. مين هو ام؟ هي كتلة هذا الكوكب. كتلة الكوكب كام؟ على ار راديوس اللي هو ايه؟ اللي هو نص قطر الكوكب. فانا لو واقف على عطارد وعايز اعرف اهرب بسرعة قد ايه عشان اعرف افلت من جاذبية عطارد، محتاج احسب الحسبة ده. اضرب 2 في جي اللي هي الجاذبية الارضية، عجلة الجاذبية الارضية بتاعت عطارد، في ام ده اللي هو ايه؟ كتلة عطارد، على ار اللي هو نص قطر. لو ده الكوكب اهو فنص القطر بتاعه ده اسمه راديوس، اسمه ار. كل ده بقى اخد له الجذر التربيعي يطلع لي رقم. الرقم ده هو يا استاذ احنا بنسميه سرعة الافلات. سرعة الافلات بتاعت كوكب الارض تقريبا 11 كيلو متر في الثانية. 11 كيلو متر في الثانية. يعني سيادتك علشان تقدر تطير صاروخ في الفضاء ويهرب من الجاذبية الارضية محتاج يتحرك بسرعة 11 كيلو في الثانية الواحدة علشان يقدر يهرب من مجال الجاذبية الارضية. ماذا يحدث لو الجسم اللي بيحاول يهرب اتحرك بسرعة 10 كيلومتر في الثانية، اتحرك بسرعة أقل من سرعة الإفلات؟ مش هيقدر يهرب من مجال الجاذبية الأرضية.
طب ماذا يحدث لو اتحرك بسرعة بتساوي أو أكبر من، يا إما بتساوي يا إما أكبر من 11؟ يعني مثلا اتحرك بسرعة 11 أو 12 أو 13 كيلومتر في الثانية. لو اتحرك بهذه السرعة يا أستاذ ساعتها هيقدر يهرب من مجال الجاذبية الأرضية. هو ده اللي اسمه سرعة الإفلات. فهمناها؟ فهمنا سرعة الإفلات؟ فهمنا الحتة اللي فاتت بتاعة الاحتباس الحراري؟ تعالى بقى يا أستاذ نقرأ الكلمتين اللي في الدرس الجديد، كلمتين تافهين والله العظيم تافهين موت، هنقراهم الدرس خلص. حلو؟ يلا بينا. بادئ معاك هو الدرس باشتغاله كده بيقول لك فيها التغيرات التي تحدث في الغلاف الجوي تؤدي الى تغيرات مناخيه كبيره زي ظاهره الاحتباس الحراري التي تسبب ارتفاع درجه الحراره بتاعه الصيف سنه ورا سنه. واظن ده يعني لو انت ذاكرتك كويسه يعني هتاخد بالك منه، كل سنه عن سنه الصيف درجه حرارته بتعلى جدا بسبب حاجه اسمها الاحتباس الحراري شرحناها من شويه. لذلك يتوقع العلماء ان تدهور جودة الهواء الجوي إذا استمر بنفس المعدل في المستقبل سيتطلب الأمر أن تعيش الكائنات الحية داخل فقاعات زي دي كده، تصور أهطل طبعا، عشان تحميها من الأشعة ومن التلوث اللي موجود في كوكبنا. في الدرس ده سنتعرف على تطبيق مش عارف إيه. يلا يا باشا نشوف الدرس ده بيقول إيه. بادئ معاك بيقول لك إن التغيرات في الغلاف الجوي وتأثيرها في الحياة اليومية، التغيرات المستمرة في نسب خليط الغازات زي ما احنا عارفين ليها نسب معينه في الغلاف الجوي، الاكسجين 21%، النيتروجين 78%. فالتغير في النسب دي، ارتفاع نسبه ثاني اكسيد الكربون مثلا بسبب دخان المصانع وعوادم السيارات والحاجات اللي زي كده، ارتفاع نسب بعض الغازات وقله بعض الغازات الثانيه، ده بيسبب تلوث كبير وبيقلل من قدره الكائنات الحيه، او بتقلل من قدرته اللي هو الغلاف الجوي على الحفاظ على سطح الارض عند درجه حراره مناسبه لحياه ونشاط الكائنات. يعني بسبب ارتفاع نسبه ثاني اكسيد الكربون زي ما كنت بقول في اول الحصه، الغلاف الجوي بيحبس الحراره، بيؤدي للاحتباس الحراري. الاحتباس الحراري ده ممكن يؤدي لايه؟ ممكن يؤدي لان درجه الحراره بتاعه الكوكب ما تبقاش مناسبه لمعيشه الكائنات الحيه. كمان مع بعض التغيرات في كيمياء الغلاف الجوي ده بيؤدي لايه؟ بيؤدي لان الغلاف الجوي نفسه قدرته على حمايتنا من الاشعاع الشمسي الضار بتقل سنه ورا سنه. التغيرات او تغيرات المناخ وتاثيرها على النظام البيئي، قال لك بيعقد مؤتمر عالمي للمناخ. بالنسبه هو اليومين دول لو انت بتدخل على جوجل كل شويه تلاقيه بيكلمك عن ايه؟ الكلايمت تشينج وكده، اللي هو التغيرات المناخيه. يعني يعقد مؤتمر عالمي للمناخ تناقش فيه الحكومات التغيرات المناخيه وكيفيه الحد منها والاستعداد لها في المستقبل، ومن اهم هذه القضايا الاحتباس الحراري. ينتج عن حرق الوقود الحفري مثل الفحم والنفط والغاز الطبيعي. لما بنحرق وقود حفري بنحرق الفحم، بنحرق البترول، بنحرق الغاز، بيخرج كميات كبيرة من الغازات الدفيئة. الغازات الدفيئة اللي زي ثاني أكسيد الكربون وغاز الميثان زي ما كنا بنتكلم، واللي بتسبب حدوث ظاهرة اسمها الاحتباس الحراري، اللي بتعمل مثل غطاء زي صوبة زجاجية تحيط بالأرض وتؤدي إلى حبس الحرارة بالغلاف الجوي وارتفاع درجة الحرارة. الاحتباس الحراري هو الارتفاع المستمر في درجة حرارة الهواء الملاصق لسطح الأرض. الاحتباس الحراري هو الارتفاع درجة الحرارة بتاعة الغلاف الجوي ككل، يعني أو الارتفاع في درجة حرارة كوكب الأرض ككل. مين هي الغازات الدفيئة؟ ثاني أكسيد الكربون وغاز الميثان زي ما احنا كنا بنتكلم. قلنا واحد تاني الحصة اللي فاتت كان اسمه CFC اللي هو ايه؟ كلوروفلوروكربون وأكسيد النيتروز وبخار الماء. يتسبب الاحتباس الحراري في إحداث تغيرات كبيرة في المناخ وذوبان جليد القطبين وارتفاع مستوى سطح البحر. كنا بنقول الكلام ده من شوية. تفسير ظاهرة الاحتباس الحراري: عند ارتفاع نسب الغازات الدفيئة في الغلاف الجوي فإنه يقوم بدور مشابه لدور الصوبة الزجاجية كالآتي. إزاي؟ عند سقوط أشعة الشمس يسمح الغلاف الجوي الأرض بمرور الإشعاع الشمسي ذي الأطوال الموجية القصيرة نحو الأرض. الغلاف الجوي بيعدي منه الأطوال الموجية القصيرة لأن الشمس سخنة فبيطلع منها أطوال موجية قصيرة، صح؟ تمتص الأرض وما عليها من أجسام هذا الإشعاع ثم تعيد إشعاعه مرة ثانية على هيئة إشعاع حراري ذي طول موجي كبير. وفهمنا ليه؟ لأن الأرض باردة إنما الشمس سخنة. الشمس تطلع أطوال موجية قصيرة لكن الأرض ما تقدرش تطلع أطوال موجية قصيرة لأنها باردة، بالتالي الضوء اللي بيطلع منها لازم تكون الأشعة بتاعته أشعة تحت حمراء، يعني أشعة طولها الموجي كبير. الغازات الدفيئه دي بتعمل ايه؟ تلقط الاشعه الحمراء ده، تمنع الغازات الدفيئه بشكل كبير مرور هذا الاشعاع الى الفضاء الخارجي، مما يؤدي الى الارتفاع التدريجي في درجه حراره سطح الارض عاما بعد عام. ايه الاثار السلبيه المترتبه على ظاهره الاحتباس الحراري؟ طبعا ذوبان الجليد،
توجد كمية كبيرة من الماء العذب متجمد في الأنهار الجليدية أو الثلاجات، حاجة ما تخصكش، والكتل المتجمدة عند القطبين. ارتفاع درجة حرارة الكوكب هيؤدي لانصهار الكتل الجليدية بالقطبين، فده يؤدي لارتفاع مستوى سطح البحر في العالم كله، فده يؤدي لإيه؟ يؤدي لاختفاء بعض المناطق الساحلية. اسكندرية حبيبة قلبي ممكن تختفي، وانقراض بعض الحيوانات القطبية زي الدب القطبي اللي عايش عند القطبين مش هيلاقي موطن يعيش فيه فهينقرض. حدوث تغيرات مناخيه حاده زي ايه؟ زي الاعاصير، الفيضانات المستمره، موجات الجفاف، حرائق الغابات، كل ده بسبب ارتفاع درجه حراره سطح الارض. ايه كمان؟ قال لك حلول مشكلة تلوث الهواء وتغير المناخ. ازاي نحاول نحل مشكلة تلوث الهواء وتغير المناخ؟ ببساطة شديدة، اول حاجة نستخدم وسائل الطاقة النظيفة، اللي هي ايه؟ اللي هي التوسع في استخدام الطاقة المتجددة زي طاقة الهواء، طاقة الرياح يعني، طاقة الشمس، زي الكهربية اللي جاية من المية زي مثلا السد العالي. التوسع في استخدام الطاقة المتجددة، استخدام مصادر طاقة نظيفة زي الطاقة الشمسية وطاقة الرياح والطاقة الهيدرومائية يعني بتيجي من المية. ويمكن ان يقلل من انبعاث الغازات الدفيئه. ليه؟ لان الحاجات دي ما بتتحرقش يا جماعه. الفحم والبترول والغاز الطبيعي بيتحرقوا بيطلعوا غازات دفيئه، لكن الشمس مثلا الطاقه الشمسيه وطاقه الرياح ما بتاديش لخروج الغازات الدفيئه. تاني حاجه عمليه التشجير، بحيث ان انا الكلام في الابواب كلها مكرر، يعني انا قلت الكلام ده الحصه اللي فاتت مش عارف ليه بنقوله تاني. وجود كميه كبيره من النباتات بيساعد على ايه؟ بيساعد على انها بتمتص ثاني اكسيد الكربون، بتمتص الغازات الدفيئه اهو، بتمتص ثاني اكسيد الكربون خلال عمليه البناء الضوئي وتخرج الاكسجين، وده بيخلي ان الكوكب درجه حرارته تقل. لان لو ثاني اكسيد الكربون قل عمليه الاحتباس الحراري هتقل، ده هيؤدي لايه؟ لانخفاض درجه حراره الكوكب تاني. وجود كميه كبيره من النباتات تساعد في زياده عمليه البناء الضوئي اللي بتقوم بها النباتات، والتي لها دور اساسي في امتصاص غاز ثاني اكسيد الكربون اللي بيعتبر اهم سبب في ارتفاع حراره الارض. وطبعا يعد التشجير من اهم الطرق لتقليل الاحتباس الحراري. بعد كده بيقول لك كيف يحافظ كوكبنا او يحتفظ كوكبنا بغازات الغلاف الجوي؟ عن طريق حاجه اسمها سرعه الافلات، اتكلمنا عنها من شويه. ركز بقى في اللي جايه. تتحرك جزيئات الهواء او جزيئات اي غاز في الدنيا بسرعه هائله، سرعه كبيره. طب السرعه دي لو اكبر من سرعه الافلات تخرج من الغلاف الجوي، طب لو اقل من سرعه الافلات يفضل الكوكب محافظ عليها، صح؟ طب السرعه بتاعه الغازات دي معتمده على ايه؟ قال لك معتمده على حاجتين، دي ما قلتهاش. معتمده على حاجتين يا صاحبي، هم ايه؟ معتمده على كتله جزيء الغاز ودرجه الحراره. اسال سؤال وما تبصش على السبوره، بصي لي انا. كل ما كان مستر عبد الرحمن كتلته اكبر، عنده دهون اكتر وكتلته اكبر، هتبقى سرعته اكبر ولا اقل؟ كل ما الكتله كانت كبيره كل ما السرعه قلت، صح؟ كل ما كتله جزيء الغاز كانت كبيره كل ما سرعته قلت، علاقه عكسيه مع السرعه. جميل. طب درجه الحراره، كل ما الجزيء كان ساخن اكتر كل ما طاقته كانت عاليه فحركته كانت اكتر، صح؟ يبقى كل ما درجه الحراره عاليه دي علاقه طرديه مع السرعه. فتكون سرعه الغاز اكبر امتى؟ سرعه الغاز تكون كبيره لما كتلته تكون صغيره ولما درجه حرارته تبقى عاليه. تكون اكبر الجزيئات الاقل كتله عند درجات الحراره الاعلى. يلزم لانطلاق اي جسم من جاذبيه كوكب ان يكتسب سرعه معينه تسمى بسرعه الافلات اللي احنا بنسميها في اي. سرعه الافلات في اي هي سرعه الهروب من مجال جاذبيه اي كوكب، وشرحناها بالتفصيل من شويه. عكينا اهو. طيب ماشي اهو، ننزل تحت، شخبطنا شخبطه صغيره. يلا يا استاذ بيقول لي ايه؟ بيقول لي ان سرعه الافلات في اي هي مقدار ثابت في الكوكب الواحد، وتبلغ سرعه الافلات من جاذبيه الارض حوالي 11.2 كيلومتر في الثانيه. انا قلت 11 كيلومتر فهي تقريبا 11 كيلومتر، 11 وايه و2 احتفاظ كوكب ما باحد الغازات على سطحه مرتبط بالعلاقه بين السرعه الفعاله لجزيئات الغاز اللي هي في ار ام اس وسرعه الافلات يا استاذ من سطح الكوكب. يعني ايه؟ يعني ببساطه شديده لو كانت سرعه الغاز نفسه سرعه الغاز سريع، لو سرعته كانت اكبر من سرعه الافلات، لو سرعه الغاز اكبر من سرعه الافلات هيجري من الكوكب، هيخرج بره جاذبيه الكوكب. اما لو سرعه الغاز كانت اقل من سرعه الافلات هيفضل محبوس في جاذبيه الكوكب. نفس الكلام بنقوله، هو بس المصطلح نفسه اللي ما كناش قلناه. اذا كانت السرعه الفعاله لجزيئات الغاز اقل من سرعه الافلات، جزيئات الغاز مش هتهرب من ايه؟ من الجاذبيه بتاعه الكوكب، وهيفضل الكوكب محتفظ بيها على سطحه. كلام جميل. طب اذا كانت السرعه بقى الفعاله لجزيئات الغاز ده اكبر من او بتساوي، يا اما بتساوي سرعه الافلات،
لو السرعه بقى بتاعت الغاز كانت اكبر او بتساوي سرعه الافلات اللي هي 11.2، ساعتها الجزيئات دي يمكنها الافلات من جاذبيه الكوكب، بالتالي يصبح الغاز نادر ومش موجود على سطح الكوكب كتير. ينطبق هذا على الكواكب التي تكون سرعه الافلات من جاذبيتها منخفضه. زي مين؟ زي عطارد. ايه ده؟ فاكر في اول حصه في الغلاف الجوي كنت واقف على نفس الشاشه ده اهي وانا بقول لك ان عطارد ما عندوش غلاف جوي. اول حصه خالص قلنا بقى ان اهميه الغلاف الجوي ايه عندنا احنا لما جينا نقارن ما بيننا وما بين عطارد اللي ما عندوش غلاف جوي اصلا. فينطبق هذا على الكواكب التي تكون سرعه الافلات من جاذبيتها منخفضه زي كوكب عطارد، بينما كوكب الارض يا عم والله بيحتفظ بشويه غازات في الغلاف الجوي بتاعه لارتفاع سرعه الافلات من الجاذبيه بتاعته اللي هي 11.2 كيلومتر في الثانيه. بعد كده ايه؟ تحس ان حته سرعه الافلات هنا موجوده شبه كده في النص، ملهاش يعني ايه، ملهاش علاقه باللي حواليها يعني. قال لك تاثير التغير في الغلاف الجوي على الكائنات الحيه. ايه اللي يحصل للكائنات الحيه نتيجه التغير في الغلاف الجوي؟ قال لك تؤثر التغيرات بتاعه الغلاف الجوي على حياه الكائنات الحيه بشكل كبير، ويتضمن ذلك التغيرات في درجه الحراره والضغط والرطوبه وتلوث الهواء. لذلك فهمنا لهذه التغيرات يمكننا من اتخاذ خطوات فعاله للتكيف مع هذه التغيرات. الكائنات الحيه بتتاثر بتغيرات الغلاف الجوي، ففهمنا للتغيرات اللي تحصل في الغلاف الجوي يخلينا نحمي هذه الكائنات. التغير في درجه الحراره، قال لك مثلا درجه الحراره بتاثر على نمو كتير قوي من النباتات. زي مين؟ زي الطماطم. الطماطم من النباتات الحساسه جدا لدرجه الحراره، مش عند اي درجه حراره بينفع تنمو. بالمناسبه كل النباتات بشكل عام ما بتنموش عند اي درجه حراره، لا، في نباتات بتنمو في الصيف وفي نباتات بتنمو في الشتاء. البطيخ بيطلع في الصيف يا مستر، لكن البرتقال بيطلع في الشتاء. ليه؟ لان كل نبات بيكون عنده مدى معين من درجات الحراره بينفع ان هو ينمو عنده. تؤثر درجه الحراره على نمو كثير من النباتات مثل الطماطم اللي بتحتاج لدرجات حراره معينه عشان تنمو بشكل جيد. ارتفاع درجة الحرارة قد يؤثر سلبا على إنتاج بعض المحاصيل مثل القمح، لذلك بعض المحاصيل تصنف على إنها محاصيل صيفية والتانية بتصنف على إنها محاصيل شتوية. التغير في الرطوبة، ماله بقى يا سيدي التغير في الرطوبة؟ قال لك ايه؟ قال لك والله في نباتات بتحتاج لرطوبة عالية عشان تعرف تنمو، زي النباتات الاستوائية اللي كده اصلا هي متعودة على الرطوبة العالية والامطار الكتير. اما النباتات الصحراوية ما بتحبش قوي الرطوبة، بتعوز انها تعيش في رطوبة منخفضة، صح؟ اخر حاجة معانا هي تلوث الهواء. قال لك يا استاذ يؤثر تلوث الهواء سلبا على ايه؟ على الصحة العامة للكائنات الحية للانسان، وبيسبب العديد من الامراض للجهاز التنفسي زي الربو. اتكلمنا عن الكلام ده الحصه اللي فاتت، مش عارف بيهري فيه تاني ليه. 2 النباتات والحيوانات مما يؤثر على الحياه البريه وقد يؤدي الى انقراض بعض الانواع ما بتستحملش التغيرات الكبيره اللي بتحصل في المناخ، وده بيؤدي لانقراضها. الدرس بتاع النهارده درس عبيط، مفيش فيه غير الكلمتين اللي اتقالوا في اول الحصه. فهمتهم؟ كتر خيرك. ما فهمتهمش تعيد الحصه تاني واتفرج عليها، ايه المشكله يعني؟ اهم حاجه يا صاحبي عشان خاطري خليها حصه خفيفه كده ولذيذه تروح البيت تذاكرها. علشان ايه؟ عشان احنا كده خلصنا الحمد لله الباب الثاني، باب الغلاف الجوي. الباب اللي بعد كده باب التربه بتاعي انا. باب التربه ده جيولوجيا يا صاحبي، وجيولوجيا بقى يعني عبد الرحمن الباز. فان شاء الله باذنك يا رب الباب اللي بعد كده هيبقى باب بسيط جدا، ما فيش فيه كل الكلكعه بتاعت كل الابواب اللي فاتت. الحمد لله الباب ده كان باب بسيط والله، ما فيش فيه حاجه. لو اتفرجت تاني على الفيديوهات بتاعته هتحس ان هو ما فيش فيه اي مشاكل خالص. اشوفكم على خير ان شاء الله المره اللي جايه. ذاكروا وشدوا حيلكم، اشوفكم على خير. السلام عليكم.